فيما يتعلق بما كتبه كبير الحركة الأمازيغية والمدافعين عن الثقافة الأمازيغية، والذي أشهد له بنضاله وبتضحياته خصوصا في مجال الإعلام، الرفع من قيمة الإعلام الأمازيغي بالمنطقة، الأستاذ سي محمد بوتان. ما كتبه مؤخرا اندهشت واستغربت له لأسباب عديدة. أولا لأنه لمست فيه اندفاعا وانفعالا لينقل للرأي العام وقائع مخالفة شكلا ومضمونا، والحال أن الأستاذ الجليل سي بوتان كان كما قال حاضر في عين المكان، أي بساحة التحرير مساء 25 الأحد 25 نوفمبر الأخير. وزاد يقول سي بوتان بأنه أن السلطة، هذا التعبير، السلطة صنعت تجمعا مخزنيا موازيا للأول وبنفس المكان والزمان ديال الأولى. وتزيد سي بوتان تقول عود كذلك فيما كتبه: كيف تسمح السلطة بتنظيم تظاهرة لمنع تظاهرة أخرى؟ وتختم البيان ديالو سي بوتان بتقديس و لا أدري هل أجد عبارة أخرى أوضح، تقديس من سماه بالمناضل الصادق ناصر كذا وكذا. أولا ما غاب عن الإعلام الأمازيغي أستاذ بوتان هو أن الذين جاءوا من أجل الالتقاء بهذا المناضل الصادق بين مزدوجتين كما سماه الأستاذ بوتان هم حضروا إلى الساحة دون أن يتوفروا على رخصة تسمح لهم بذلك، يريدون الحق والقانون. لكن الفعاليات الجمعوية اللي كنت واحد منهم كنا نتوفر على ترخيص يسمح لنا بذلك. إذن السلطة هنا ما لغاتش تظاهرة بتظاهرة أخرى، أنت غير أنت نهضر مع السي بوتان اللي سبق أن عينه صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصر الله عضوا في المعهد الملكي، يقدر المسؤولية ديال استعمال الألفاظ والمصطلحات تستعمل في مكانها. لما كتقول بأن السلطة صنعت تجمعا مخزنيا، هذا فيه اتهام للفعاليات الأخرى اللي ما بتفقاش مع الطرف الآخر لأسباب كثيرة. إذن السلطة ما خلقتش تجمع مخزني موازي كذا وكذا أبدا. اللي كاين هو أنه في الوقت اللي وصلنا احنا للساحة ولقينا الآخرين في الساحة قلنا حبسوا، حنا بدل ما نديروا التجمع ديالنا اللي كان مقرر غادي نكتفيو بالإدلاء بمجموعة من التصاريح الصحفية مع عدد من المواقع الإلكترونية اللي كانت حاضرة وبس. وما عرفتش علاش غاب على السي
بودهان هذاك الحادثة المتمثلة في الاعتداء بعد منع مواطن من رفع العلم الوطني، تم الاعتداء عليه بشكل همجي. هذه ما تطرق ليهاش سي بودهان، عرفتش علاش. أما فيما يتعلق بالكلمة التي قالها في حق هؤلاء ولا في هذاك الشخص هذا الذي سماه بالمناضل الصادق، كنت أتمنى وأنا ابن هذا الإقليم أن أقرأ للسي بودهان كلمة في حق الذين ناضلوا حقا في سبيل هذا الإقليم، وهم كثيرون كما أشرت إلى بعضهم في خلال الندوة الصحفية التوضيحية التي عقدتها قبل يومين. كنت أنتظر أن أقرأ لسي بودهان كلمة عن نضالية الأستاذ الباروزي رحمة الله عليه، أن أقرأ عن كلمة الأستاذ الحمداوي رحمة الله عليه، عن الأستاذ طحطاح عبد الرحمن رحمة الله عليه، عن الأستاذ حسين الفاهمي، عن الأستاذ مصطفى بوحجار شفاه الله، عن الأستاذ قمري حسين شفاه الله، عن الأستاذ قيس مرزوق الورياشي الذي أعطى الشيء الكثير كذلك للعمل الجمعوي بالإقليم بالمنطقة. أن أقرأ كلمة في حق الأستاذ عبد القادر طلحة الذي ناضل، أن أقرأ كلمة في حق الأستاذ محمد المغاربي الذي ناضل وضحى هو الآخر، أن أقرأ كلمة في حق السيد محمد بوجيدة والذي مورست عليه مختلف أنواع التعذيب. كنت بغيت نسمع شي كلمة، نقرأ شي كلمة ديال السي بودهان على هاد الناس، على السي أستاذ محمد بوزرو، على الأستاذ عياد زيران، على الأستاذ الحسن عمر، على الأستاذ البنكلي المختار شفاه الله، وغيره من الأسماء. نقرأ شي حاجة على هادو هما المناضلين اللي ناضلوا في سبيل هذا الإقليم، اللي ناضلوا من أجل الحريات ومن أجل الديمقراطية. أما أن يصل بالأستاذ بودهان مع كامل احترام، أنا أقدر مجهوداته وأقدر نزاهته وأقدر تضحياته في خدمة الثقافة الأمازيغية، أن يصل به المستوى ونحن على مشارف استقبال سنة 2017 أن يقدس بتلك الطريقة أحد حراس الحانات بدون تكوين سياسي ولا ثقافي ولا نقابي ولا. أعتقد على أنه فيه شي شوية ديال التضليل وفيه شي شوية ديال التغليط، وأن الأستاذ مع الأسف سي بودهان لم ينقل الحقيقة، فخرج على جادة الصواب باش ينقل حقائق الأمور كما حدثت وكما وقعت، وقدم لنا هذا المناضل الصادق بين قوسين تاركا أولئك المناضلين. كذلك أستاذ سي محمد السوداني، قالوا رجالات ناضلوا وتعذبوا، ناضلوا مازال كيناضلوا. هما الأسماء اللي كنت كنستنى تنصف، ماشي اللي كيمنع العلم الوطني من الرفع في الوقت اللي كترفع انت الأعلام الكردية، في الوقت اللي رفعتي العلم الإسباني، في الوقت اللي كتقول بأن الاستعمار الإسباني أرحم، في الوقت اللي كتطلع جزائري نكاية في بلدك في المغرب باش يعترض دروس حقوق الإنسان، بينما لم تمر سوى أيام قليلة على موت صحفي قضى في سجون النظام الجزائري وهو مضرب عن الطعام، طلعوا فوق باش يهضر.
ويتمرع في الأخير مواطن جاء ليعلن عن تضامنه مع شهيد الحقرة، مع ضحية الحقرة السي محسن فكري، اللي قلت بأنه هو ملك للوطن، وغيره كثيرون كذلك. أتمنى أن لا أعود لهذا الموضوع اللي كان لابد باش نعطيها التوضيح فيما يتعلق بما جاء على لسان الأستاذ محمد بوتهان، وأغتنمها فرصة لأؤكد له ومن خلاله للجميع بأننا نحن كأحزاب وكنقابات وكجمعيات وكنشطاء فاعلين في هذا الإقليم ديال النابل نحارب الفساد أينما كان من أجل وطن يسع للجميع. الشخص عرفها السي بوتهان وعرفها أي واحد آخر. نحن نقتسم الهموم مع أبناء الريف في الناظور، الحسيمة وفي الدرويش. خصها يعرفها السي بوتهان ويعرفها. نرفع العلم الوطني ونطالب بحقوقنا في التنمية الاقتصادية والاجتماعية لمنطقة الريف، هذا لا محيد عنه. وتأكد بأن الرصيد النضالي للوطن بالنسبة لنا أشرف ممن يدعون النضال من حراس الحانات الذين يريدون بناء رصيد على حساب مآسي الناس. شكرا لكل متتبع.